شوكولا؟ غريب، أرمان شخص بارد كتير، واليوم أنا أول مرة بنتبه على حكيه. ليك اسمع قديش بيعرف يحكي حلو مع مرتك مهك. أنت شو مفكر؟ إذا أكلت من الشوكولا وفقدت تركيزها ما رح تميز بينك وبينه، وأكيد أرمان رح يضل جنبها. لك انت ما بتخجلي؟ نسيتي انك بتكوني مرة مثلها، لا تأذوها. أنا وحدة بدون عقل ومستعدة إني موت مشان اللي بحبه. مفكر بيفرق معي؟ أنت اللي جبت هذا الشي لحالك. شو بتسمي هي الحالة؟ إيه، منسمي هي الحالة نتيجة تصرفاتك. لك اللي له يوقف. خلص خليه يوقف. خلص بقى، لك أنا ما بقدر شوف اللي عم يصير. ما هيك. ايه قلت لكم خلوه يوقف. لك لا. خلص اللي له يوقف. انا رح اقتله بكره لما اشوفه. وقفي بقى. لك عمل لك وقفي. صدقيني رح اقتله، انا رح اقتله. يلا اللي له يوقف. شوفي أرمان هلأ قديش بيكون مبسوط. ناليني، هلأ هذا البث مباشر؟ لا هذا أكيد تسجيل، يلا سرعي شوي، خلينا نشوف الأهم. لك سكروا التليفون. بتمنى ما توقع مهك بالخطة ويقدر يضحك عليها. أنا رضيان أتحمل العقوبة، بس المهم هي ما يصير مع أي شيء مو منيح. لا مهك انتبهي، هي ما لازم تتأذى بسببي. بتمنى تكون صاحية وتكون قوية وتقدر تميز إنه إذا صار هذا اللي بده إياه أرمان هو بيكون انتصر علي. شوريا، أنا تعبانة كتير، ماني مركزة. شوريا، أنا ما عم أفهم، حاسة إحساس غريب كتير، حاسة رح يغمى علي.
شوريا، في حدا عم يدق على الباب. ما في حدا، ما في حدا على الباب. طنشيه. مهك افتحي فورا، افتحي الباب يا مهك. شوريا، مهك، لوين رايحة؟ انتي بتعرفي انه ما في عنا وقت. رجاء لا تروحي. مهك يلا بسرعة، نيف تعبان وعم بيصير أسوأ. نيف؟ شوريا هذا لا. نيف. ما رح انسى هالشي ابدا. مهك شوريا كنا. ليكو أنا ما رح أرحم حدا منكم. حتى لو أنتوا رحتوا وهربتوا، صدقوني رح ألحقكم، ورح تشوفوا كمان شو بدي ساوي فيكم. هذا وعد مني لإلكم كلكم. يلا مهك بسرعة، حالة نيف كتير سيئة. انتبهي على حالك، طلعي منيح. فيكي، نهال، اختي تعالوا. مهك قومي بنتي. قومي. نهال جيبي مي بسرعة. خالتي بتصل بالدكتور. مهك افتحي عيونك بنتي. تفضلي. على مهلك. قومي. يلا اشربي مي. اشربي بنتي. شو اللي صار لك؟ ليش مانك بوعيك؟ شو صار؟ كيف صار هيك؟ فيكي اتصل بالدكتور فورا. روح. يلا اخي. مهك انتي منيحة ما؟ نيف، نيف، على مهلك مهك. نيف وينه هلا؟ نهال جيبي لك كاسة على عصير. مهلك. امشي على مهلك مهك. نيف، انت شو صار لك نيف؟ ابني احكي لي شو صاير. انت صبي كتير قوي مو هيك؟ نيفو لا تبكي، ليك امك طلع اجت. ابني ليك هي اجت لعندك. نيف هو طول الوقت عم يبكي وما عم يحكي ولا اي شيء بالمره. نيف احكي لي شو صاير معك؟ ليش هيك عم تبكي؟ طيب قلي شو صار؟ شو اللي مخليك تبكي بهالطريقة؟ ليش مزعوج؟ ما بعرف ليش عم يعمل هيك. من الصبح وقت شافكن على التلفزيون صار بده يحكي معك بأي طريقة. عن جد أنا من وقتها ما بعرف أبداً شو صار له، كل الوقت عم يبكي وبده ياكي. كان مبين خايف من شي بس ما فهمت عليه. نيف طلع فيني وخبرني شو صاير؟ شو صاير معك وليش مزعوج؟ يلا ابني احكي لي. لازم اعطيه ابره لحتى يقدر يهدى عليها. متاكد انه حيرتاح. بدك يعني اضربك كف على وشك؟ بلكي بتصير بتفهم شوي، لأنه شكلك مانك مركز. شو القصة؟ ما عندك حل غير تعطيه للولد إبر؟ معقول ما في غير هالحل؟ ما هيك شوفي، أنا ما بقى بدي إياها. لازم نجيب ممرض تاني، وإذا ما لقينا حدا شاطر أنا اللي رح أهتم بنيف. خالتي ليش هيك عم تصرخي عليه؟ هو متدرب منيح وبيعرف كيف يتعامل مع المرضى كمان، هذا شغله. خالتي ما قالت أي شيء غلط، هي كان معها حق. بوجود هذا الممرض نيف عم يضل مرعوب وبيبلش يبكي كأنه تاركينه ماشي وحش بنفس الغرفة. من اليوم أنا اللي رح أهتم بنيف، لسه في كم يوم قبل العرس وبقدر ضبط وقتي. ما حدا بيضل مع نيف غيري أنا ما عاد بدي ممرض. لا تقلق، حسابك تبع هذا الشهر بتاخده من فيكي. صار فيك تمشي هلأ. هيك ما بيصير ابدا. انت عم تاخدي قرارك حسب مشاعرك. شوريا لازم يكون للمشاعر في دور بمثل هي القرارات اللي بتخص العائلة.
غلطت كتير بحق نيف وقت اللي تركته بإيد حدا غريب. كان لازم أنا اللي يكون معه، بس هلأ قدرت أعرف شو غلطي. لسه متضايق؟ ما رح يصير شيء لصديقي الشجاع. خلص أنا رح ضل جنبك، ما رح خلي أي شيء يأذيك، لأني رح ضل معك دائما، بوعدك. نيف أنا هون جنبك، لا تخاف. شوريا يلا أنتوا روحوا وأنا رح ضل مع نيف هون. طيب أنتوا كلكن روحوا وارتاحوا، اليوم كان كتير صعب علينا كلنا. يلا بقى روحوا وأنا رح ضل قاعدة هون. ماشي. روح. يلا. امبارح شوريا خرب لي خطتي كلها، وهلأ هذا نيف ابن مهك وشوريا اللي متبنيته خرب لي كل شغلي مرة تانية كمان فوقها. حتى انه مهك طردت الممرض تبع نيف. لا مو معقول، انا لازم اتصرف بأسرع وقت ممكن. أنا لازم لاقي حل سريع لنيف فوراً. لازم بعده عن مهك بأسرع وقت. لازم يكون في طريقة. بتعرفي شو لازم تساوي؟ هاي المرة لازم ننجح. بكرة بكير بتروحي على المطعم. اسمعي، هاي فرصتنا الأخيرة، لازم نحقق هدفنا. ما عاد في عنا أي مجال للغلط. اللي نحن ما قدرنا نعمله بهذا اليوم بده يصير بهداك العرس، وما بيهمني أي حدا. ليكي هاي المرة ما في أي غلط بنوب. لازم ننجح، عم تفهمي علي؟ رجاء فيقي أمي، بدي أحكي لك شغلة مهمة عن هداك الرجل السيء. نيف نيف أنت منيح؟ عم يوجعك شي؟ شايف منام مو حلو؟ بدك تشرب مي؟ احكي لي شو بدك تقول؟ احكي لي شو بدك تقول ابني، أنا عم اسمعك. نيف احكي لي شو بدك تقول؟ يلا نيف قل لي شو بدك تقول. نيف شو بدك تقول؟ ما في حدا، على شو عم تطلع روحي؟ نيف قلي انت شو عم تعمل؟ ايه صح، انت بتقدر تكتب على الدفتر. ايه كتير حلو، لا تحكي، يلا اكتبهم. نيف شو صار لك؟ نيف خالتي ليش هيك عم يصير مع نيف؟ شو عم يصير لك؟ خالتي تعالي. نيف شو صاير معه؟ شو اللي صاير؟ شوفي مهك، شو اللي صاير مع نيف؟ شو اللي صاير؟ كان بده يحكي لي شيء وفجأة بلش يضرب على وشه وكأنه لابس قناع، بس أنا ما فهمت عليه أي شيء، ما فهمت عليه. ما بعرف ليش هيك خالتي، بس في شيء بده يقول لي إياه. طيب روقي، اهدي، خلينا نشوف شو بده وبعدها منقرر شو بدنا نساوي. ايه اهدوا. نيف شوف، ما تخاف، أنا هون جنبك، أنا هون البطل تبعك. يلا احكي لي شو صاير، أنا رح ساعدك شو ما صار. شوفي ابني. نيف رح اتصل بالدكتور فورا. ايه دكتور، معك شوريا كنا.
دكتور نيف منيح مو هيك؟ كيف بدك يا منيح؟ أنا مو قلت لكم إنه لازمه ممرض؟ بس لا، قال هن ما حبوه وطردوه فوراً، قال ما بدهم إياه أبداً. شوفوا هي الحالة اللي وصل لها نيف. دكتور خبرني شو اللي صار مع نيف. فاق فجأة بنص الليل وهو كان بده يخبرني شي كتير ضروري. معك حق مدام مهك، نيف كان عم يحاول يحكي، يمكن كان بده يقول انه الإصابة ما كانت كتير قوية لدرجة كبيرة، بس هو لسه موجوع ومنيح الممرض كان يعطيه مسكنات. أنا هلأ أعطيته إبرة وبعد كم ساعة رح تلاقيه تحسن. دكتور هلأ شو بدنا نساوي؟ بعتقد هلأ هو صار بده علاج خاص. بعرف أخصائي شاطر اسمه سوهاج، بس حاليا ماله هون. ايه مو مشكلة، لو سمحت احكي معه ويا ريت تاخذ لنا موعد منه، لأنه أنا بدي آخذ نيف لعنده رجاءً. ماشي، رح أحكي معه. ماشي، وأنا كمان بدي روح، ما بدي أترك نيف لوحده. ما هيك أنا فهمان عليكي منيح، أنت هلأ قلقانة كتير عليه، بس نحن لازم نكون سوا ونتعاون مع بعضنا كمان. أنا رح آخذ نيف ورح ضل منشان يتعالج عنده. اهتمي بالمطعم هلأ لبين ما يزبط وضعه، وبعدها بستلم المطعم وكل الشغل تبعه. مزبوط. أنا آسفة يا روحي، ما قدرت أفهم عليك أنت شو كان بدك تحكي لي. أنا عن جد آسفة. نيف، أنت بتعرف هلأ شو بدك تعمل، ليك الكل ناطرين برا ليودعوك. ما هيك خدي الأغراض على السيارة وأنا رح آخذ نيف. ليك يا ولد، لا تنسى هالشغلة. إذا بتفكر تخبر أي حدا إنه أنا مو شوريا، بوعدك إني رح أقتل أمك مثل ما عملت فيك تماما. لهيك خليك عاقل وما تحكي شي، فهمت؟ ولا كلمة. مهك لا تزعلي بنتي، يلا خليه يروح. تذكري نيف رح يرجع من هنيك كتير منيح. نيف عم يحاول يخبرني بشي مهم وعم يعطيني إشارات، بس أنا ما عم أفهمها. أنا رح أرجع بعد 3 أيام، لا تخافي أبدا. طولي بالك، لا تزعلي. اختي لازم تكوني قوية. عملنا كل هدول وبقي عنا هدول كمان، لازم نخلصهم بسرعة كتير كبيرة. تمام؟ وهيك بنكون خلصنا. في عندك أي ملاحظات مدام؟ مدام؟
مدام، مساعد المسؤول وصل لهون. جهز لي الطلب بسرعة. أهلا فيكي. مدام أنا أجيت اليوم لهون مشان ترتيبات العرس. تفضل ارتاح. تحرك. شكرا. تفضلي. مثل مو شايفة هي المخطط. يلا تعال هون. وينك ليكك؟ يسلموا يا بطل. نيف نيف. مدام كنا، مدام كنا. ايه استاذ، انا معك بالحديث. شكرا لإلك. انا رح اتشاور مع فيكي بالقصة وبعدين بخبرك بالموضوع. طيب ماشي، بالإذن. شوفك. واخيرا اتصلت يا شوريا. انا كنت رح حاكيك. على فكرة شوريا، انا كنت كتير قلقانة على النيف من شوي، وبدي هلا احكي معه اتصال فيديو. مهك، المكالمات ممنوعة هون بهي المستشفى. طيب بحكي معك بعدين. باي. نيف، كيفك؟ مبسوط لساتك عايش؟ إذا بدك تضل عايش لا تحاول تعمل أي حركة ولا تحاول تفهم أمك شو يلي عم يصير. تفضلي اشربي مي. إذا ضليتي عم تبكي هيك رح تدمري له نفسيته لنيف. هو راح مشان يتعالج، مو لمكان خطير. حكيك مزبوط يا كانتا. اسمعيني، انت كمان لازم تاكلي. هاي الاوقات كتير صعبة عليكي وعلى نيف كمان، صح ولا لا بنتي؟ انتو بس لو تشوفوه وقت اللي كان رايح حسيت انه قلبي انكسر من شكله قديش كان خايف وزعلان، وكل الوقت وهو كان بده يقرب مني بس ويقول لي شيء كتير مهم ما فهمت شو هو. هو راح ليتعالج وشوريا معه حتى ينتبه عليه. انت لازم تضلي هلأ قوية مشانه. امشي معنا على البيت ومنقول لنهال تجي، أكيد رح ترتاحي أكتر هنيك. هلأ برجع. فيكي. ايه مهك؟ أنا ونهال راجعين على البيت، عندك مانع؟ لا أبدا، مع السلامة. طيب ماشي، يلا ماشي. باي. شوفك. الطريق صار مفتوح هلأ وفيك تجي. أنا صرت بعرف منيح تفاصيل العرس وترتيباته. أنا كنت متأكدة إنك رح تنسى. انت دايما بتحط الحق علي. لك الحق على مين؟ مين يلي كان لازم يسكر اليوم؟ ايه اليوم الثلاثاء والمفروض اليوم يكون دورك انت. لو سمحتوا بلا مناقرة ممكن؟ بترجاك وقف هون. بشوفكن. لوين؟ لو سمحت وقف السيارة هون. تفضلي. ليكو المفتاح هون وهن عم يتخانقوا عليه. انتظري دقيقة. يلا احكي مع مهك يلا. ايه مهك؟ أنا لقيت المفتاح، لو سمحتوا وقفوا المشاكل بقى. نص ساعة وبوصل على البيت، اعملي لي حلويات طيبة. ماشي؟ باي.
بهالوقت مين هذا اللي إجا؟ هي ليش هون بهالوقت؟ هذا الرجال شو عم يعمل هون؟ ناليني هون مع هذا الرجال؟ أنا متأكدة إنه هي عم تخطط لشي. بس الناس المنيحة إلن عندي فرصة تانية، لأنه لو كان أباجان هون هلأ ما كان رحم حدا منا أبداً. ناليني مو مسموح أبداً نعمل أي غلطة. ما رح نغلط ولا غلطة بالمرة الجاية، كل شي محسوب صح، وكل الناس يلي هون رح يتعذبوا. كل التجهيزات والمواد صارت جاهزة هلأ. يا ترى بشو عم يتناقشوا؟ ما عم اسمع شي. يا ترى ناليني شو هذا الشي اللي عم تعطيه للرجال؟ ما عرفته مين بيكون. أنا لازم أختفي بهاليومين لحتى ما حدا يشك فيني. أباجان رح يوصل ومعصب بعد العملية الماضية. تليفونك اللي عم يرن؟ لا أرمان، رح روح شوف. ما رح طول، جاي فورا. ما في حدا هون هلأ غير السائق موجود برا. أنا ما لازم أبقى هون فترة أطول، بس رح نتواصل. يلا سلام. مع السلامة. مرحبا، ممكن توصلني؟ أرمان بده غرفة الولد تبين كأنها غرفة مستشفى كتير غالية. في مكالمة فيديو، بتجهزوا كل الترتيبات. عن أي ولد عم يحكوا؟ صورة لسنغافورة؟ عم يحاولوا ينصبوا على شي شخصية، كأنه المكتب بسنغافورة. يا ترى شو بدهم بهذا الولد؟ هي إلك. كثير انبسطنا هنيك، كنت عم باكل بوظة.
هذا الولد هو نيف. ما هيك أنا كنت حاسة إنه ناليني مو أمينة من وقت ما شفتها، بس شو فينا نعمل؟ شوريا شايفة إنها إنسانة منيحة. هلأ أنا تأكدت إنه هي ناليني عندها دافع كتير قوي لحتى تجي لهون، وهي بتعرف هالزلمة من فترة طويلة، وأنا حاسة إنه هن في إلهم علاقة بالحادثة يلي صارت. هذا الكلام خطير ما هيك؟ يعني ناليني بتشتغل عندك بالمطعم وهي كيف بتضل تزورك ببيتك كمان؟ معقول يكون في إلها دخل بالحادثة اللي صارت معكم؟ بعتقد لازم تخبروا الشرطة بكل القصة. لا، نحن هلأ بحاجة لدليل لحتى يصدقونا شوريا والشرطة. بعدين ناليني رح تنتبه أكتر، بدل ما نتهمها ونعطيها فرصة لحتى تاخد دور الضحية البريئة. نحن لازم نلاقي أي دليل. بالأول منجمع الأدلة الواضحة وبعدين منروح على الشرطة، بس قبل هيك نحن لازم نعرف ناليني شو عطته لهداك الرجال الغريب بالصندوق. شوريا اختي، هذا شوريا مو؟ برأيي انت لازم هلا تخبري لشوريا اذا ما بنقدر نخبر الشرطة. لا نيهال، ما رح نخبر شوريا بشي، لأنه هو أكيد بيكون قلقان على نيف، وهو أصلاً بسنغافورة ما بيقدر يساوي أي شي. نحن لازم نتصرف بهي القصة لحالنا، ماشي؟ مرحبا شوريا. أهلين، كيفك هلأ؟ كيف الكل عندك؟ كل شي هون تمام، بس أنت خبرني هلأ كيف صار نيف، وأنت كمان كيفك؟ تعبان شي؟ لا أنا كتير منيح. شوفي نيف وطمني عنه. ايه ما هيك، نيف هلأ صار منيح وكانت الرحلة كتير طويلة. هلأ هو عم يرتاح، الدكتور خبرني إنه بده شوية وقت ليتحسن، بس أموره منيحة. أنا بهاليومين رح كون هون مشغول كتير. نيف لازم يساوي تحاليل، لهيك ما رح أقدر أحكي معك، وأنا بخبرك بنتيجة التحاليل وقت يطلع. ماشي شوريا، سلام. سونال، ما في داعي انك تقلقي ابدا، نحن سوا، فيكي ونيهال واقفين معي كمان، ونحن بنعرف شو عم نعمل. انتي بس انتبهي على حالك وعلى موهيت وعلى ابنك. عن مين عم تحكوا؟ شو عم يصير هون؟ خالتي، هي سونال قلقانة بدون أي سبب، عم تقول إنه هي ما رح تقدر إنه تدير البيت، وأنا شرحت لها إنه كل شي رح يصير منيح بهذا البيت. القصة بدها وقت. ماشي مهك، اسمعوني شوي. مهك ونيهال، أنا وجيفان رايحين مع سونال بكرة الصبح على البيت، ورح نبقى هنيك كم يوم، ومانسي رايحة لعند أهلها لأنه أبوها تعبان شوي، وكمان رافي رايح على كرابور كم يوم بده يشتري أغراض، ونيهال ومهك بدي إياكم تبقوا هون مع بيدي وحدكم. أنا خبرت كورونا. طبعاً إذا أنتم بتقبلوا. خالتي أنت لا تشغلي بالك بنوب، أنا ونيهال هون ومننتبه على كل شيء، صح نيهال؟ أكيد إيه، إلنا زمان عم ندير أمور البيت. عن جد؟ أنا رح أشتاق لك كتير يا روحي. سونال، أهم شيء إنك تركزي على موهيت، لا تخافي من شي بنوب، وروحي أنتي مرتاحة، فهمتي؟ أنا ضبيت الأكل. أي منيح. ممتاز. خالصين؟ ايه جاهزين؟ شو؟ يا مهك مهك، أنا حطيت أدوية جدك هون على إيه، أنا بعرف إنه بخزانة الإزاز اللي لونها أسود، بعرف هالشي. أنا قضيت 23 سنة من حياتي بهذا البيت، عم تعامليني وكأني ضيفة بهالبيت.
شو اللي عم بيصير كانتا؟ الشناتي جاهزة وأنا كمان جاهز، والقطار بيوصل دائما بموعده، لهيك يلا بسرعة، نحن ما لازم نتأخر أكتر، امشوا. على مهلك. أول شي خليني سلم على عمي. أنا صار لي كثير ناطرتكم جوا، بس مشان سلم عليك يا كانتا. اطلعوا شوفوا كلكم طالعة ما أحلاها. شو طالعة؟ جاهزة ومرتبة كل شيء. هي متأنقة كثير. إيه بس أنا متأنقة بهاليوم لسبب كثير مهم، بما إنه كل العيلة اجتمعت هون بهاليوم، خطر لي إنه فينا ناخذ صورة جماعية للعيلة، وهالصورة بتضل ذكرى وبنحتفظ فيها طول العمر. يلا انا جاهز اتصور معك هلا. خلونا نمشي بقى. مستعد دائما اني اتصور معكم. صوروني. يلا ناخذ هالصورة يلا. خليكي جنبي. يلا تسمو. يلا حبيبتي بحبكم. يلا بدي سلام. خاطرك. ديروا بالكم. يلا تعالوا امشوا. سلام خاطركم. سلام. ما هيك لازم نروح على المطعم فورا، ولازم نتخلص من هالمخادعة. معك حق، بس شوي. طيب بيدي، نحن لازم نروح. إذا في أي مشكلة أو احتجتوا لأي شيء بس اتصلوا فينا ونحن فوراً نجي. ماشي؟ ايه بتصل فيكي مكالمة فيديو. يلا روحي هلا. ماشي. يلا بالإذن منكم. ديروا بالكم ها. الأكل اللي عم يتجهز لأباجان لازم يكون مميز. بدي إياكم تعملوا كل الأكلات يلي بيحبها. تصرفوا. هذا أباجان بيكون أبوه لأرمان ولا مديره؟ أباجان معصب كتير بسبب فشلنا بالمهمة الماضية. أنا رح أبقى هون ليومين ليورجيني شو بقدر أعمل. بدي أقول لك شغلة مهيك، أنا جهزت هدول. بتنفذي كل شيء. كل شيء صار جاهز. انتبهي على أدق التفاصيل. مرحبا مدام نهال فيكي كنا. شو امتى اجيتي؟ شو؟ أنا هون لحتى ساعد مهيك بمهمة. يا زوج نهال شارمة. قلت بجي وبتسلى شوي. ايه بالنهاية رح تتعلمي كيف تشتغلي هون، ورح اقدر صير شوفك وقت اطول. يلا بنكمل. تمام. اختي، هدول جداد، نحن فينا نستخدمهم وبنضيفهم على قائمة المقبلات. لازم نقدمهم بعرس نيدهي. ايه فكرة حلوة، يلا خلينا نجربها. ايه اختي، انا ما عم بفهم شي. شو لازم نتصرف؟ شو هي الخطة؟ ليكي كيف عم تطلع فينا هنيك؟ معقول تكون شاكة باللي عم نعمله؟ نهال ما لازم أبداً إنه نحن نقلل من أهمية عدونا، لهيك لازم إنه نكون حذرين كتير. نهال، بعتقد إنه لازم نجرب هاي الوصفة، ورح أعمل تغييرات بما إنه لازم نعمل أكلات محلية. تمام؟ يلا خلينا نجربها. يلا نطفوا منيح، أباجان رح يوصل. يلا يلا خلصوني بسرعة يلا. حطهم جوا وحط معطر للجو. يلا بسرعة. بتظبطوا كل شيء، فهمت؟ أنا بدي نستضيف أباجان بطريقة كتير منيحة، فهمت؟ يلا. صرع راسي من الصبح بهذا أباجان. مين بيكون هاد يا ترى؟ وليش أرمان خايف هيك منه؟
مدام لو سمحتي بدي تخبريني في حال احتجتي أي شيء. شو بعمل لبين ما خلصتي شغلك؟ أنا هلأ ما عندي شغل أبداً. بما أنه السيد كنم وهون، إذا بتريدي خبريني إذا احتجتي شيء مني. ناليني، أنا مو بحاجة لمساعدتك، وأكيد رح خبرك في حال احتجت لشي. ماشي؟ ناليني، أنا بتصرف، أنتي ارتاحي. لازم أسأل فيكي عن هذا الصندوق، بس بالأول نيهال؟ ناليني، بس لو سمحتي شوفي أنتي ونيهال إذا ترتيب الطاولات والكراسي صار منيح، وإذا مو مرتبين أنتوا رتبوهم. ايه موافقة مهك. فيكي، ايه مهك؟ شو هذا الصندوق؟ بقلب هالصندوق فلاشة للشخصية المهمة. بس شو في مهك؟ أنا راح هذا الشي عن بالي، القعدة مرتبة مسبقا. ايه صح، بس خير شو القصة؟ أنت هلأ قلي بالأول، في نسخة تانية منها شي؟ في نسخة بس مرسومة بالإيد. يلا تعال نشوفها. على مهل، بس انت ليش هيك عم تتصرفي بغموض؟ هي كانت هون، بس وين اختفت؟ مهك شوريا ما رح يرحمني. أنا عن جد عم أحكي لك، أنا كنت مخبيها هون. أنا رح روح وأسأل الكل عنها. لا فيكي، لا تجيب سيرتها لحد. لا قولي لي ليش؟ وساق فيني، أنا بقول لك شو تعمل. فقير